السلام عليكم. احنا اليوم في سوق خميس الرميلة دار قداري، ومع الصديق وحبيبنا وولد عمنا بن عاشير، و dédicace من هنا حتى القنيطره، وتحية للناس ديال القنيطره. ها البراد ديال اتاي مشحر من عند احسن قهواجي في منطقة الغرب سرارده بني حسن. ضروري ولد عمنا نسيبنا هذاك القهواجي وصاحبنا، الله يعطيك الصحة. ها الكاس من عند بن عاشر، ها هو بالرزة. شكرا. الصديق الوحيد بن عاشر، هذا بن عاشر الصديق الوحيد ومربي عليك قنيطرة، مربي عليك ديال. شكرا على سيدي، شكرا. عند شنو هذا؟ قول. اتاي مع المكي، اتاي بن حسن، اتاي مع المكي. اتاي من عند المكي. مع المكي. كان عند قبل ما يخدم السوق. شتي الميضع ديالك كيفاش كان؟ قول لي، بغيت نسولوك كيفاش حلات الزريعه؟ حلان زريعه راه فات. الفيتامين ديال الدجاج. هذا شو يقول صراحة؟ كيحل دابا كيفاش، بحال كتقول انت ملي كتزرع، علاش كيقول لك حلان زريعه؟ كيعود حلال. والبنيات اللي فيهم الجمل. كتفلح. كتسمى صداقه، هذه صداقه، صداقه هذه. صداقه. وتحية للفلاحه. الدواء ديال الفليه ديال الشعر. شكرا. راه ذاك الزرع اللي كتلاحو راه غا صدقه ومخلوفه عند الله. الفليه ديال الشعر. ماشي مخلوف عند الله. حبه وحده كتعطيك سبوله، سبوله شوف شحال فيها من حبه. توكل على الله. وراه ضروري. لا، الخير موجود، شوف. البارح راه في السلاو. وراه شوف، الا ما كانش النيه ما كاين حتى حاجه. هي كلشي. كدير نيتك وكتوكل على الله وكتحرث البلاد وكتزرع الزريعه، كانت نيتك زوينة راه كيجي الخير. كتقول بسم الله توكلنا على الله، توكلنا على شي. كتلقى الناس حدا حدا، هذاك عنده غطار، هذاك عنده غطار، هذاك عاطيه الغطار 80 خنشه، والاخر شحال عاطيه؟ 40، 50، 30. علاش؟ نيته خايبه. الناس اللي كيسول على وتحية للفلاحه. هذا.